سلام البنات، كنتمنى من الله تكونوا مزيانين. بونجور تو الموند. البنات اليوم غادي نعملوا الخبز ديال المقله ولا الخبز ديال البطبوط اللي كان بالطلب ديال بعض الاخوات. aujourd'hui on va réaliser le بطبوط. نبداو على بركه الله. البنات انا خديت هنايا عندي نص كيلو ديال طحين بيض عادي. جي 500 غرام دو فارين. غادي نزيد عليها البنات كاس ديال العنبه ديال الفورص. je vais rajouter 100 grammes de semoule très fine. والبنات كما كتشوفوني انا غادي نزيد عليهم واحد المعلقه ديال الملح. après je vais rajouter une cuillère à soupe du sel. وغادي نزيد واحد المعلقه كبيره ديال الخميرات الخبز ما فيهش شي حاجه. Après je vais rajouter une bonne cuillère à soupe de la levure boulangère comme vous voyez. بحال كتشوفني البنات انا نفرت هكا في واحد القنت في الجنب ديال المعجنه. ومن بعد البنات غادي نجيب الماء الدافئ وغادي نبدا نجمع في العجينه ديالي. نكب شويه على داك الخميره، ندلك داك شويه داك الخميره هي الاوليه، ومن بعد نكب على العجينه تنجمع كلشي. après je vais rajouter petit à petit de l'eau et je mélange ma pâte. هاي البنات كما كتشوفوا انا كنجمع في العجين ديالي، نجمعو ما نخليهاش خفيفه بزاف وما غادي نقصحهاش، غادي ندلكها شويه ماشي ضروري ندلكها مزيان، انا غير كنجمعها هانتوما كتشوفوا. après je pétrirai un petit peu ma pâte, pas trop comme vous voyez à la photo. Là je suis en train de pétrir un petit peu. Vous voyez la pâte elle est pas très dure ni molle. Je vais laisser reposer ma pâte au moins 1 heure. دابا البنات انا غادي نغطي عليها ونخليها ترتاح على الاقل واحد الساعه المكانه تنشوفها خمرات مزيان. ها هي انا البنات العجينه ديالي من بعد ما خمرات خليتها ساعه بالضبط. دابا غادي نخرج منها داك الهواء اللي فيها، نرش سطح العمل بواحد شويه ديال الطحين ونبدا نقطع في العجينه ديالي ونشكلها بالكويرات. بيان سور انا كل واحد كيعمل الحجم اللي بغا ديال الكويرات. après les filles 1 heure je prends ma pâte sur un plan de travail bien fariné. Et là les filles, je vais prendre un couteau et je vais commencer à diviser ma pâte et je mets des petites boules. Et après comme vous voulez la taille, c'est à vous de choisir la taille. كما قلت لكم البنات انا دابا غادي نعمل الكويرات ديالي ونخليهم على جنب ومن بعد عاد نرجع نطلق فيهم. هذا الزيت الكويره ديالي الاوليه عملت على سطح العمل، رشيت عليه واحد شويه ديال السميده رقيق وبديت نقرصها شويه بيدي. من بعد انا كيعجبني دائما نستعين بالدلك، كتجيني طريقه سهله وسريعه. نطلق الخبيزات ديالي ومن بعد نحطهم فوق واحد المنديل باش نخليها تخمر واحد مده نص ساعه. après les filles je mets un peu de farine sur mon plan de travail et je prends une boule et je commence à aplatir ma pâte comme vous voyez là et je vais la laisser reposer encore une fois au moins 30 minutes. صافي البنات انا كملت. هانتوما كتشوفوا الطاير ما كنخليهاش غليظه بزاف وما خليهاش رقيقه، وهذا الشيء كيبقى على حساب كما قلت لكم على حساب الطحين. كاين الطحين اللي كيتنفخ بزاف ديك الساعه قرصوها مزيان، واذا كان الطحين نورمال خليوها شويه غليظه. انا نعاود معكم وحده كما كتشوفوا تنقرصها مزيان ونطلقها ونعملها حتى هي ترتاح لمده واحد نص ساعه. هي العجينه ديالي البنات من بعد ما خمرت غادي تدوز من الطياب. après 30 minutes de repos
j'ai chauffé la poêle et j'ai mis ma pâte. Mais après, il faut la tourner directement 2 secondes. شوفوا البنات، انا كيما حطيت العجينه ديالي الخبيزه ديالي في المقله دورتها. هذاك هو السر ديال البطبوط، خصك كيما تنزل الخبيزه ديالك في المقله ان شاء الله تحس بها جمعت راسها، قلب وعاود هاد العمليه 2 3 د النوبات حتى تبدا تشوفوا بدا كيتنفخ كما كتشوفوا دابا في الصوره. Après les filles, il faut tourner à chaque fois, à chaque 2 ou 3 secondes le pain jusqu'à qu'on voit qu'il commence à gonfler. كما كتشوفوا تبارك الله، شوف كيش كيتنفخ، كيولي كتحس به فريمون كيولي يطيب مزيان. هنا ملي كيتنفخ لك الخبز المقله هكا كتعرفوا باللي طاب دخل له الطياب. وانا عندي واحد الطريقه، واحد السر باش كينحمروا من جميع الجهات، ما كتبقى ليه حتى شي جهه ماشي محمره. كنزل عليه واحد الغطايه، كنجيب واحد الغطا ديال الطنجره وكتنزل فوق من الخبز باش يتحمر من لي كوتي كاملين كما نتوما غتشوفوا كيرجع محمر من جميع الجوانب. وها هي النتيجه النهائيه للخبز ديالي، كيجي خفيف وهشيش ورطب، كيبقى لك يومين، تقدر تحتفظ به يومين ما كيطرالو حتى شي حاجه. Et à la fin, vous regardez le résultat très très léger. Si vous avez aimé ma vidéo, vous likez et abonnez s'il vous plaît. Merci beaucoup. À très bientôt.